أقول بسم الله ثم أبدأ بعدي للقصيد، لو إن نفسي من طواريق الشعر متعقدة، بعد رحيل اللي جرى حبه مع دم الوريد، أبكي عليه اليوم والليلة وبكره وبعده. أقول بسم الله ثم أبدأ بعدي للقصيد، لو إن نفسي من طواريق الشعر متعقدة، بعد رحيل اللي جرى حبه مع دم الوريد، أبكي عليه اليوم والليلة وبكره وبعده، وأبكي عليه لين ما ربي يدبر ما يريد، يرزقني السلوان ولا يلحق الشيخ ولده، ولا حد بلا يمني وانا رجال فاقد لي فقيد، وابوي مثل البدر لا من غاب كلا يفقده. قبل 12 يوم بالتحديد والعلم الأكيد، كني دفنت القلب يوم اني دفنت بالحدا. وارجوك يالله يا الرحيم ويا الغفور ويا الحميد، تغفر لابوي وتجعل الفردوس الأعلى مارده، واغفر الموت المسلمين أجمع، قريب مع بعيد يا غافر الزلات كلا ترحمه في مرقده. حنا رضينا بحكم من نحن تحت حكم عبيد، الشكر له والحمد له، أشكر الرب وأحمده، ذو الفضل والمنة وذو الإحسان والباس الشديد، يجزي بجنة خلد سبحانه نار موقدة. والليلة أنا جيت ما هو حب في بدع النشيد، الليلة أنا جيت ما هو حب في بدع النشيد، حتم علي واجب الشيخان أجي في موعده. تقدير لابن غنيم، وابن غنيم له مجد فريد، شيخا وللسيرة عظيمة نادرة متفردة، والشيخ ماجد لا دعاني قلت تبشر بالجديد، واللي مثل ماجد ينادينا ويبشر بسعده. الشيخ ماجد لا دعاني قلت تبشر بالجديد، واللي مثل ماجد ينادينا ويبشر بسعده. ما اقولها لاجله ولد مانع، ولاجل انه حفيد اخو سنيد فاتح ابواب السجون الموصده. صحيح هذا الفخر يكفي، صحيح هذا الفخر يكفي، لكن ماجد له مزيد، ماجد خوي واعرفه يمدح بفعله في يده. ولا هي غريبة، ولا هي غريبة، هذا ابن شيخ عسى عمره مديد، الشيخ مانع علمه الغانم من اللي يجحده. ولا هي غريبة، هذا ابن شيخ عسى عمره مديد، الشيخ مانع علمه الغانم من اللي يجحده. شيخنا بفزعاته وطيبه والكرم سوى رصيد، هذا الرصيد اللي ينومس لا ذكرت الأرصدة. وجد السعد له مجد يشبه مجد هارون الرشيد، هذا كلام الصدق نشهد به وكلا يشهده. جد السعد له مجد يشبه مجد هارون الرشيد، هذا كلام الصدق نشهد به وكلا يشهده. وصياح صياح عمه لو يبيد الكون ذكره ما يبيد، صحيح مات ولكن ذكره باقي حي بعده. والشيخ قالت شيخ له عزما إلي إلا الحديد، اللي يحتزم حل القضية لو تكون معقدة. الشيخ قالت شيخ له عزما إلي إلا الحديد، اللي يحتزم حل القضية لو تكون معقدة. فالجود أبو منصور جوده مثل جود ابن مهيد، اللي يصوت للعشاء يوم السنين مجرهده. والشيخ عايد، الشيخ عايد راعي الوقفات والراي السديد، له مجلس مفتوح للضيفان كلا يقصده، وجميع عمانه وربعه مجدهم مجد مجيد، من يستحق المدح يمدح والرجال تمجده. من غير قاصر بالنشامة من قريب ومن بعيد، في كل ديرة قسمها ما هو بدار محددة. يا ماجد الله يسعدك وتعيش يا ماجد سعيد، بمر الذي بمره قلوب الناس جند مجندة. وقبل الختام أقول بالموجز وبالشيء المفيد، لولا مواجيب الرجال العذر قدمت سنده، حيث إن مالي خلق في بدع المثايل والقصيد، والنفس قدها من طواريق الشعر متعقدة. السلام عليكم.